والسوق بين الأمراء الخلص والأجراء الأعوان، بين بغام الطير ونفخ دعاة الأبواق، فخلطنا الأوراق وخالطنا الأسواق، ولم ندرك معنى أي سؤال. لم نكسب غير الأعداء وغير الأرزاق في زمن آفته النسيان. قيل انصرفوا، قلنا لن نبرح هذه الساحة، قلنا لن نبرح هذه الساحة حتى يندحر الإفك، وحتى ينبلج الفجر، وحتى ينتصب الشعر فيعتدل الميزان. المقطوع القصير: وأمضي يثقل رأسي إذ يحملني وينوء بكابوس الليلي، وهذا السعف الأبرد بعد حريق النخل. أخطو هذا زمن العمر المحي، وهذه شرفة بركان يثمر عدما أسود. هل تتفيأ هذا الظل وتمعن في حبل غوايتك العدل؟ حاذر قد ينقطع الحبل. الأسلاك الممتدة والبركان، وهذا الكابوس الليلي، وهذا السعف الأجرد، هذا العدم الأسود. هل تملك تفسيرا لهواجس هذا الليل الممتد، وخيطا مشدودا للفهم؟ من يطلق عصفور الحلم؟ وشكرا. سعيد. أهلا بكم. نواصل أمسيتنا في احتفالنا بالشاعر الكبير الأستاذ فاروق شوشة. أول ديوان ظهر لفاروق شوشة هو إلى مسافرة، والذي صدر عام 1966. أي مش سيد أحمد ولا دي أبو بكر، أنا عارف. تكلمت قبل ذلك وكتبت قبل ذلك عن فاروق شوشة، لكن الكلام عنه اليوم لابد أن يختلف عما سبق. فهو فوزي للتلميذ احتل مكانة تحتاج منا أن نراجع ما سبق عن كتبناه وما سبق عن قلناه، لأن ما قلناه كان في الدرجة الأولى حول مكانته الشعرية وحول إنجازه الشعري، وهذه المكانة احتلها فاروق شوشة مع جيل الحداثة. لكن الخصوصية التي أريد الآن أن أطرحها بعد أن وصل فاروق شوشة لهذه المكانة وإلى هذه المنزلة والفوز بهذه الجائزة، الترميم الذي تغنى به في شعره طويلا، تحتاج أن أحدد ما يمكن أن تكون إضافة خاصة بفاروق شوشة وتميزه عن سواه من الشعراء. نعلم جميعا أن مدير الحداثة قام على أن أدر منصب، وكان فاروق شوشة واحدا من هذا الجيل الذي
تخلص من الرومانسية ليدخل الواقعية، لكنه في تخلصه قدم إضافة خاصة به أسميها الآن الرومانسية الواقعية. فمن يتابع ديوان فرنسوشا يلحظ أنه كان يغلو في المخيلة ويغلو في الإحساس الذاتي، لكنه في الوقت نفسه ينزل إلى مفردات الواقع ويلتحم بالواقع ويعبر عنه. سأذكر قصيدة مبكرة من ديوانه إلى مسافرة، وأنا أحب هذه القصيدة على وجه الخصوص، وكيف أنها مثلت الانتقال الذي تحرك به فرنسوشا من الرومانسية الواقعية هي إلى مسافرة. إليك يا مسافرة، أمنية المسافرة ليس لها أرض ولا قمر، الشرق نائم والمزار لا تليق المزار، وعنوتي قصيرة معابرة لكن فيها ناقع انتظار إليك يا مسافرة. تلحظون كيف أن المخيلة نقلت هذه الأغنية من الصوتية إلى البشرية وأتاحت لها السفر والرحمة، لكن هذا الانتقال جاء في سرد شعري مفعم بالدرامية بين القلق والانتظار، الوصول على الوصول، اللقاء على اللقاء. كانت هي البداية التي حركت فرنسوشا من